طلعنا نتمشى بالافامي، فشفت هدول حبيت اصور لكم اياهم. طلعوا هدول الاشياء الحلوة. لا هاي هيك طلعوا ما احلاها. بعد قد ايه سعرها هاي؟ والله 50. ما احلاها. طلعوا كيف هاي تنحط يمكن هيك على غرفة النوم، على زي. طلعوا شو احلاها كيف. في منها اشكال كثير، منها اشكال تانية. هاي هون زهري. اخذ لها وحدة لانستك من هدول. شوفي ما احلاها ريناس، طلعي شوفي، حطها على اللمبة. ما فيني ماما، ما فيني هيك. وطلعوا هون كمان هيك، هون كلهم موجودين منهم. هاي مكسرين كتير. هلا مثل هاي اللي صورت لكم اياها، ليك شوفوا ما احلاها، بس عيبها مكسورة. طلعي هون في على الطرف الثاني، طبعا قلت لك عليهم فوانيس رمضان. ليك هون فوانيس رمضان، جرس. هاي شو حلوة هدول الألعاب. هذا القسم طبعا محبب لقلبي. هاي مشان كمان هاي راس السنة كنا معلقينها. عن جد شي حلو، حلوين. هاد برج ايفل، تمثال برج ايفل، شمعة تشعل هيك، ما لها بطارية بس تشعل طبعا. طالع هون إضاءة، مطمورات، شي حلو. هاي عندنا الشمعة. هاد كاسرين كاسرين كله مكسر، خاف عليه وحياة الله شي حلو يعني كثير بس مكسر. هلا اروح على الطرف الثاني اصور لكم. تيسي شو لقيتي انت؟ بس وشك محليكي. طبعا هيك، بس هدول احلى شي. عم فكر اخذ لها هاي لأنست ريناس مع بوكيه الورد، بتتمم لها ذكرى. شو رايكم؟ ولا كثير حلوة هدول؟ يمكن قد ما رجيتهم بتموا بيطوفوا هيك. يا سيسي طلعي ما احلاهم، طلعي. في منهم pink، في منهم blue، حلوين عن جد. انا حبيتهم كثير من جهتي. في غير شيء كلهم نفس الشيء بس الوان الوان. لا هاي pink حلوة كثير. علاقات هون شو نسوي؟ نقول هدية لحبيبتهم. شو بنقوا نعرف هيك. هدول علاقات مفاتيح كمان. هذا المجهر ريناس، ريناس ارجيني ايدك. مجهر طلع هيك، هذا المجهر شايفة؟ شوفي الشغلة كبيرة، طلعي مكبرة، شايفة؟ مكبرة هاي. هاي بس الضوء، شعلي الضوء من هون من النص. هاي تكبر، هي مكبرة. طلع هلا هاي المراية مكبرة، تكبر لك للآن هيك. شو حلو. اكياس الهدايا هون القسم، الورد هون. هون الجرس هون ولا لقيناه؟ ايه تمام. هون نكفي. لمباديرات كمان هون شي حلو كمان، لمباديرات والله حلوين. واحد بحتار شو بده ياخد. قلت فرجيكم شي معنا. يلا برجع بصوركم القسم الثاني.